اصعب حاجة ماشي الجوع، اصعب حاجة هو القرار فين غادي تاكل. انا اليوم عندي نظرية خطيرة كتفسر التاريخ القديم. ناس قلبوا على الذهب وناس داروا رحلات، اما انا كنقلب فين ناكل في كازا. من ديما كنلبس بشوتي وكناكل بشوت الناس. هادشي علاش جربت فين ديل مع حليت الحساب، استفدت اكثر واكثر، حتى ال cash back مع الوقت كيتجمع و bill خرجات كتزيان. وباش نستافد من اي عرض، دخلت l'application، دخلت ال restaurant اللي بغيت، اختاريت العرض اللي عندهم، سكانيتو، لبيك لبيك، والعرض غادي يجي حتى لبين يديك وبصحه والراحه. وبلا ما نكذب عليكم، عشت لحظة بلحظة وعشتها بحال راني جالس في اليونان. لا سلام على طعام، وجاني ال plat ديالي حتى بين يديا. حمصنا ضروري وضروري من les sauces وخبيز ومنيضه باش ندوزو بها. وانا نعم السيد. اليوم ما لقيتش فين غير ناكل، لقيت طريقه جديدة نفكر بها بخرجاتي، ولقيت فين ناكل كازا مع تحتوت كاين ما يتشاف.